السلام عليكم خوتي اخواتاتي. هو مول الماسك، هو مول الماسك معاكم. ما هو مول الماسك؟ اي واحد غادي يشوف هاد الوصفه غادي يقول واش جابنا عاود مول الماسك، واش جابنا؟ خوتي اخواتاتي، جبت لكم واحد الفيديو قصير باش تشوفوا. باش واحد الوصفه زوينه بزاف، اللي فيه الكحه، اللي فيه الكحه خوتي. الوصفة خفيفة وظريفة خوتي، فهمتي؟ عندنا هنا واحد البنانة ولا نص البنانة ونص الليمونة، غادي نحكوها مزيان اخوتي. هاد الوصفة زوينة في هاد الوقت البارد. بزاف الناس مرضو بالكحة، اللي فيه الكحة غادي كحة برونشيتيس، فهمتوا لا؟ هاد الوصفة زوينة اخوتي، وتابعوا معايا من الاول حتى الاخر. اللي فيها الكحة يجربها، وانا هادي مجربة خوتي، فهمتوا ولا؟ مجربة وغادي تجربوها، غادي يعجب لكم الحال بزاف. بقاو معايا شوفوا. غادي تاخدوا نص اولا، نص البنان، فهمتوا ولا؟ النص صغير، فهمتوا ولا؟ النص الاخر راني كليته اخوتي، كان فيا الجوع. يلا. لا، هاد الوصفه تحتاجو غير النص، ماشي البنانه كامله، فهمتوا ولا؟ كليت النص وخليت النص تشوفوها معايا، فهمتوا ولا؟ هاد النص اخوتي غادي ديروا له هكا وتبعوا معايا مزيان، فهمتوا ولا؟ غادي تاخذ واحد المعلقه، واحد ورشيطه، وغادي تدكوا عليه، دكوا مزيان يا اخوتي، فهمتوا ولا؟ مهم مزيان. تبقاي مع هكا، زيدو فهمتوا؟ نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو تشوفوه مزيان، يبان لكم مزيان الوصفه. هذا البنانه، نص البنانه، غير نص اخوتي، نص البنانه. دير شوف هاد الوصفه غادي ديرو 7 ايام ولا 5 ايام. قولوا انا درتها 5 ايام وبريت. 5 ايام، 5 ايام يوميا بالليل، تشربها بالليل اخوتي. اللي فيها الكحة 5 ايام، نعطيكم 5 ايام، وغادي تقولوا المول ماسك الله يرحم لك الوالدي، غادي ترحموا لي الوالدي اخوتي. اللي شاف الوصفاية وبرا منه ويكتبها لي في الكومنتات. شوف ديرها تولي هكا مزيان، فهمتوا؟ استنى، هاد واحد البنانة دكها مزيان واستنى خوتي. تابعوا معايا من الاول حتى الاخر، صافي. شوفوا خوتي، هاد الوصفة غادي تحتاجوا فيها 3 د الحوايج. عندنا نعم سيدي النص نتاع البنانة ونص الليمونة ولا سميتو ولا هونيش. هادي العسل الحر، فهمتوا ولا؟ ومن بعد غادي نحتاجو الماء، فهمتوا ولا؟ غادي نمشي دابا نطيب الماء وغادي تشوفوا معايا، استناو معايا. المهم اخوتي غادي نسخنوا الماء ومن بعد نرجع عندكم اخوتي، فهمتي؟ بقاو معايا باش تفهموا الوصفه من الاول حتى الاخر، فهمتوا ولا؟ خصكم اخوتي تفرجوا الفيديو من الاول حتى الاخر. دابا نسخنوا الماء وبقاو معايا ستاف. سخنوا الماء وغادي تشوفوا الوصفه اللي فيها الكحه برونشيتيس. غادي يمشي لكم اخوتي. دابا راه شعلت الماء، غادي يكون صدع شويه. غادي نصبروا حتى يسخن الماء ونرجع عندكم، صافي. يلا بقاو معايا، ما تزابيوش يا خوتي، صافي. شوفوا اخوتي، دابا راه الماء دابا سخون. دابا نعمر هنايا، نعمر هاد البنانه، نعمرها نعم سيدي، نعمرها هنايا. ناخذ هاد البنانه كامله نعمرها هنا. شوف ندير هاد البنانه هنايا، ندير من بعد نديرها عليها الماء. بقاو معايا. شوف اخوتي، انا عمرت دابا هاد البنانه، عمرتها دابا في الكاس، فهمتي؟ عمرتها في الكاس. انا كنت خصني لازم نقطع
الفيديو حيت كنصور غير بواحد اليد، فهمتي ولا؟ فهمتي ولا؟ خصني لازم نحط التليفون. دابا نعم اسيدي نحطو نديرو عليها الماء على هاد. شوف هذا الماء راه سخون، نديرو عليه مزيان. شوف معايا غادي يمشي لكم الكحة اخوتي، خوتي الكحة غادي تمشي، ما غاديش تبقى فيكم، فهمتي ولا؟ هادي الوجبة راها مجربة خوتي، مجربة ومجربة. ديروها هاد الوصفة قبل ما تمشيو تنعسو، غادي 5 ايام، دير 5 ايام وما غاديش تبقى فيك الكحة قاع. دابا البنانة تحركوها مزيان اخوتي، تحركوها مزيان، فهمتي ولا؟ تحركوها مزيان اخوتي، تحركوها مزيان. نخليوها شويه تطلق، شويه تطلق ونرجعو عندكم اخوتي. صافي يلا بقاو معايا. خصنا اخوتي هكا دير عليها الماء، البنانه تحكها مزيان في واحد الفرشيطه، ومن بعد دير في الكاس ديرها عليها الماء وتخليها مده 15 دقيقه هكاك تقريبا حتى تبرد شويه وتطلق، ومن بعد خصنا نصفيوها، فهمتوا ولا؟ غادي تشوفوا معايا، بقاو معايا اخوتي، بقاو معايا. ها شوفوا معايا اخوتي، دابا راها باردت شويه، دابا نصفيوها هنايا، نصفيوها اخوتي. قبلوا عليا اخوتي، راني كنصور غير بواحد اليد، واحد كنخدم به الشغل. نصفيوها هنا، فهمتوا ولا؟ شوف دابا كيتصفى شويه شويه. كنصور غير بواحد اليد اخوتي. شوف شوف صفيوها مزيان. حنايا عندنا في هذيك الماء، حنايا بغينا هذيك الماء نتاع البنان هو اللي غادي يشافينا ان شاء الله باذن الله، هو السبب الشفاء ديالنا، باش ما نبقاوش نتكحو بزاف، فهمتي ولا؟ ما شاء الله. هكا نصفيو عاود. هكا نصفيوها مزيان. فهمتي هاك الوصفة خفيفة ماشي صعيبة، فهمتوا ولا؟ وفيها ان شاء الله الشفاء بزاف، فيها الشفاء كبير اخوتي. استنى هكا هاي دابا خويتو كلشي. الوصفة سهلة بزاف، فهمتي ولا؟ وفيها ان شاء الله بركة، فيها يدير الله فيها البركة. شوف دابا عرفتو واش نديرو؟ دابا ناخدو الليمون، ناخدو دابا الليمون هنا. شوف الليمون، نديرو عليه الليمون. نعم شوف هاد الليمون، واحد غير نص الليمونه. وهادي هاد الوصفه خصكم ديروها 5 ايام اخوتي. انا كانوا قالوا لي ديريها 7 ايام، انا غير 5 ايام وجاب الله التيسير وجاب الله الشفاء، فهمتوا ولا؟ كانت فيها شي كحه اخوتي، فهمتوا ولا؟ ما شاء الله، ماشي الحمد لله. بهاد الوصفه
ديروها 5 ايام يوميا قبل ما تمشيو تنعسو، فهمتي؟ شوف، دير فيها سميتو الليمون، ونزيدو عليها شويه سميتو دابا العسل. شوفوا العسل، تاخذوا هاد العسل اخوتي، العسل، زيدوا العسل، دير شويه العسل، راه صحي اخوتي، هاد الوصفه راه صحيه، كلشي اللي فيها صحي. يلا يلا شوفوا، بسم الله بسم الله بسم الله، ديروا العسل مزيان هكا مزيان. العسل راه زوينه اخوتي ما شاء الله. كتروا لي العسل وردوا عليا الخبر. مهم شوفوا ديروها. انا شوف، انا الوصفه اللي كنجيب لكم اللي كنجربوا لا، قلت علاش ما نجرب على مع المتتبعين ديالنا ان شاء الله هاد الوصفه تاع الكحه. تاع الكحه اخوتي، تاع تسمى تخلطوها مزيان اخوتي باش هذيك. ما شاء الله ما شاء الله. ان شاء الله يجيب الشفاء ان شاء الله. شوف شوف الوصفة كملات، الوصفة كملات. يلا نمشيو لهيه ندوقوها لهيه معاكم اخوتي. استنى هي الوصفة كملات اخوتي، الوصفة كملات. دابا خصني ندوق ونرد عليكم وصافي. ما شاء الله. هي الوصفة ان شاء الله تكون مزيانة ان شاء الله بالشفاء. شوف اللي فيه الكحة برونشيتيس ايش يدير هاد الوصفة. نقول لكم سميتو الوصفات. خصك نص البنانة، غير نص تاع الليمونة، ودير سميتو العسل، ديروا العسل، وتبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر وغادي تشوفوا كيفاش درت له. ودابا خصنا ندوق ونرد عليكم الخبر. ندوق انا دابا، ندوق حداكم. ندوق. بسم الله بسم الله بسم الله. ما شاء الله والله العظيم الا زوينه ما شاء الله. هادي ديروها بالليل 5 ايام اخوتي، والكحه ما تدورش عليكم. والله العظيم في هذا الوقت كتر. بسم الله. الله الله. فيها شوف المذاق تاع الليمون، المذاق تاع البنان ما شاء الله، وعندها واحد الريحه زوينه ما شاء الله. وفيها سميتو العسل، كما كتعرفوا العسل راه صحي، البنان صحي، الليمون صحي ما شاء الله. غير هذه الريحه دابا في يديا، دابا عندي اليدين فيها الريحه د الليمون ما شاء الله، الريحه زوينه ما شاء الله ما شاء الله. انا كنت خدام غير بواحد اليد، واليد الاخر كنتصور فيه. بسم الله باش تشوفوا المول الماس. الله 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 العظيم وصفه زوينه اخوتي والله ما شاء الله ما شاء الله. المهم كانت هي هذه الوصفه. يلا تهلاو ليا فراسكم، جربوها وردوا عليا الخبر في كومنتار. اللي فيها الكحه خوتي، الكحه غادي تمشي، كحه البرونشيتيس 5 ايام. نعطيكم 5 ايام، حتى ال5 ايام تكونوا ان شاء الله جاب الله الشفاء. يلا تهلاو ليا جربوها وردوا عليا يا اخوتي صافي. يلا تهلاو ليا فراسكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.